يا رشيدة قلنا 10 و10 ومرة 10
يحسن العشرة ومول العشرين ويدري على ضروية ومول الثلاثين الصحة والفرعين وعيشته مع المجانين ومول الربعين يرجع قوم الدين ومول الخمسين يعود بنا المصريين ومول الستين يقصي بدن الحنين ومول السبعين يمشي بالثلاثة كرعين ومول الثمانين يقعد عيدين الفينين ومول التسعين يحلم بالموت لصبح ما حيين ومول المياه طبط نفسه بالموت لسوا الوفاة واجب على كل حي واللي يعيش يبس على كل زي في النهار اللي فوت خير من يجي وفي ملك رب الدين يشتيه وما كانش معز ولوم ولوم هاوتي يا دل ونو هتسا يا بكاسمة يا خوجة بكاسم خوجة قل لك وحيدة الشيخ شوف وحيدة دق العديو دق عم شوف مثلا بس قال لي البكوش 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 قال لي مس كل يا حيوان جديد واحدة خاصة قال لي بقدر كل حي ها تعدوش الرجال كل زاوية حيوان جديد ايوه في خطر عادل في خطر عدولة وفي خطر خلودة في الغيبية ربي يطلق صراحه في خطر خلودة ربي يطلق صراحه دي مريبة هربوها صاحبو الرجال وراح قسمة أبي قسمة وراح بقسمة هاي واحدة زيادة ودي ارجع عودي والدم لما حنشي كندر والعركة خيوة ولا ابن يعني كل دواره عيبوا عن وليه كل دولة عيبة على رجالها الدنيا والدلال والآخرة والهان وكل حبيب على حبيب وينشن وكل ممرض على دواه يسال اللي ما عندوش رجال والله ما يدي الفيل واحدة خلصة بميتين من عند مور النظور دلي خلودة ورب يطلق صراحه والسمعين يقولوا أمين خلودة رب يطلق صراحه رشيد عيس زيما رشيد رب يصلح ورب يجمع قروش المتنسية دلي في خضر قصة دشر خويسة قال كروحا هنا يا عيد قروش وديما الحبس يزيد خلونا ربي بقلب وسمعيني بالومين عني مضوب أنا سوشا حمزة رجال كل شنو في الغيبية عين ولا قال لي ورسني خلونا ما نسوش بولحية